صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم عدوك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. هم باهم اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلاء شاكرة لتفاضل نعمائك ذاكرة لسبابك آلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مسنة بصنع أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا وحمدك وثنائك اللهم إن قلوب المخبتين إليك والغة وسبل الراغبين إليك شارعا وأعلام الغاصدين إليك واضحا وأفئدة العارفين منك فازعا وأصوات الداعين إليك صاعدا وأبواب الإجابة لهم مفتحا ودعوة من ناجاك مستجابا وتوبة من أناب إليك مقبولا وعبرة من بكى من خوفك مرحوما والإغاثة لمن استغاث بك موجودا والإعانة لمن استعان بك مبذولا وعظاتك لعبادك منجزا وزللا من استقالك مقالا وأعمال العاملين لديك محفوظا وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا فأراد المزيد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مغفورا وحوات خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وأبعاد المزيد متواترة ومواعد المستدعمين معدة ومناهل الضمائر مطرأة أبعاد
حوایج و مد نظر بیاری در رأس همه حوایج. فرج امام زمان علیه السلام نابودی رجیم قاسم کودک کش. همه با هم اللهم فاستجب دعایی واقبل فدایی. همه با هم واجمع بینی و بین اولیایی به حق محمد و علی و فاطمه و الحسن و الحسین. انك ولي نعماي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي. اكفِ لأولياءنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا وأظهر كلمة الحق واجعل العليا وأظهر كلمة الباطل واجعل السفلى. إنك على كل شيء قدیر. با نام رضا به سینه گل بزنی